إخواني أخواتي، السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى على قناتكم البيتكوين بالدارجة. إخواني أخواتي، عندنا جوج مواضيع هذا اليوم إن شاء الله. الأول فيهم غادي يكون هو الفينوم. كاين واحد ال NFT جديد وغادي نمينتيو إن شاء الله. الرابط غادي نشاركو معكم. كما كتلاحظوا، الشيء الأول، أول شيء كنطلب منا هو أننا نديرو follow في تويتر، نديرو check، ومن بعد نمشيو تيطلب منا باننا خاصنا نبورنيو، يعني ديك test token اللي عندنا، ديك الفينوم كاملين، كيطلب منا باننا نديرو لهم ال burn ديالهم. نكونفيرمي ال wallet ونبداو ال burn. ال max، درت ال max كامل و burn. ندير ال password، كما كتعرفوا ديما كيطلب مني ال password. Confirm transaction and fine in progress successfully. Sinon قبل ما غادي نكمل، قبل ما نمينتي، لان فكرت ولقيت بان درت ال burn ديال ال token كاملين، قلت نمشي ندير ال request ديال واحد ال token اخرين. كما لاحظتي يمكن لك دائما تمشي تريكويستي token باش مني نبغي نمينتي يطلب مني ال fees. Alors دابا الا مشيت درت ال request ودرت ال claim، مني غندير ال mint دابا غادي دوز transaction، confirm transaction. كما كتلاحظوا هذا هو ال NFT. شنو اخواني اخواتي، الثلاثة ولا أربعة الحلقات الماضية دائما كنتكلموا على هاد ال Mint dot fine. كما كتلاحظوا عندنا ال pass، مازال غدا ان شاء الله في الصباح غادي يسالي. الا بغيتي تشارك فيه راه مازال الفرصة، تقريبا عندك واحد 3 دولار. الا درتيه ديك 6 الصباح تقدر تقام عليك حتى بجوج دولار تقريبا. Okay fine finish. شنو كما كتلاحظ كاين اشياء اخرى يمكننا ايضا نقوموا بها. نديرو view all. كما كتلاحظ كيمكن لك دائما كاين اللي يمكن لك دير لهم ال mint for free، يعني 7 ايام كل نهار يمكن لك دير وحده. Sinon كيمكن لك ايضا هنايا دير، كيطلب منك الايميل ديالك وتكونفيرميه، كيبدا كيتزادو لك النقاط. كما كتلاحظ بقات لي تقريبا جوج اشياء خاصني نكملهم. غنشارك معكم الرابط ايضا ال referral ديالي الا بغيتي تنطلق منه. وكما كتلاحظ كيمكن لك ايضا هنا تمينتي، كيعطيك اما وحده for free ولا كيعطيك ايضا 100، كتقام عليك تقريبا 2 دولار. ومن بعد الا بغيتي دير share كما قلت لكم مازال عندكم اليوم بالليل ولا غدا في الصباح الباكر الا بغيتو تمينتيو ال pass. Sinon اخواني اخواتي، شكرا للمشاهدة والى الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامة.